الحكمة هي عكس أن يكون المرء ظلوما جهولا. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. كل السياقات التي ترى أنك موضوع فيها أو حتى اخترتها لنفسك في الحياة، سياق أن تكون زوجا، ومن ثم أن تكون أبا، وأن تكون صديقا، وأن تكون جارا، وأن تكون رئيسا أو مرؤوسا، وأن تكون كذا وكذا من حيث الحرفة والمهنة والهواية، وأن كلها أمانات. كل هذه أمانات أنت مستأمن فيها، ودائع مستردة. كيف أيها المستأمن أو المؤتمن ستسير وتسير وتدير هذه الأمانات؟ الله يقول: وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وهو ظلوم لأنه جهول. النتيجة أنه ظلوم، والسبب أنه جهول. جهول بماذا؟ جهول بقانون تسيير الأمور، إدارة الأمانة، يجهل القانون. المصيبة حين يكون هذا الجهل بالتسيير والإدارة متعلقا بالحياة برمتها، لا يعرف ماذا يريد من وجوده المسكين. يقضي حياته، يقضي سنة إثر سنة، عقدا وراء عقد، وهو يجري وراء المال، يريد مزيدا من الأموال. في البداية يريد الألوف، ثم مئات الألوف، ثم الملايين، ثم عشراتها، ثم مئاتها، ثم الملايير، ثم عشراتها، ثم مئاتها، حتى ينتهي في النهاية إلى أن يقع كومة محطمة مكسرة، بتعبير ستيف جوبز المصمم العبقري ورجل أعمال كبير ومنشئ شركة أبل طبعا بالشراكة، الملياردير الشهير جدا عالميا، والذي لا يعرف كثيرون منا خاصة في العالم العربي، ربما في أمريكا يعرفون هذا تماما، الجانب المظلم لهذه الشخصية الرائعة، لهذه الشخصية العبقرية المبدعة العالمية. هناك جانب مظلم في شخصيته، والسبب هو ماديته وأنانيته الطافحة التي جعلته يظن أن تجميع المزيد من الإنجازات والشهادات والأموال والاستثمارات والأعمال سيجعله أكثر عظمة وأكثر سعادة. في كلماته الأخيرة وموجودة في مواقع كثيرة بنصها وفصها، يتلوها بعض مشاهير الممثلين بأصواتهم بالنبرة الأمريكية، يتحدث حديثا مفعما بالحكمة، لكن واضح أنه لم يكن ليجعله حكيما، لأنه جاء متأخرا جدا. وربما نكشف عن جانب من جوانب شخصيته غير المحببة حسب ما ووفق ما ذكرت ابنته من زوجته أو مطلقته الأولى ليزا جوبز في كتابها الشهير جدا الفلس الصغير. الفلس هو ابن أو صغار الأسماك التي حين تصاد تعاد إلى الماء لتأخذ فرصتها في النمو. فراي، سمول فراي. فراي هي كلمة إنجليزية قديمة تشير إلى فلوس الأسماك، لذلك أنا أترجمها بدقة الفلس الصغير، سمول فراي. هكذا كان يناديها أبوها، يقول لها أيها الفلس الصغير، اللي هو المبدع ستيف جوبز. كشفت عن جوانب للأسف جعلتنا مصدومين أيضا في هذه الشخصية الرائعة، هذه الشخصية المنجزة، العبقري الكبير. للأسف لم يدرك فلسفة الحياة الحقة من أول الأمر ولا حتى في منتصف الطريق، أدركه وهو على فراش الموت. هذا اعترافه، هذا هو اعترافه. قال إن عدم توقفنا، يعني إن لهاثنا المستمر خلف الأموال والمزيد من الأموال وتجميع الأموال سيجعلنا في النهاية ننتهي إلى أن نكون كومة مكومة كحالي بالضبط الآن، وهو على فراش المرض أيها الإخوة، وبتعبيره يشتم رائحة ملك الموت. قال في الظلمة انظروا إلى الضوء الأخضر الصادر عن أجهزة أو جهاز التنفس الصناعي، وأسمع الصوت الميكانيكي للجهاز وأشتم رائحة ملك الموت. ثم يقول هذه العبارة الحكيمة: توقف يا رجل، توقف، ماذا تريد من الحياة؟ تلهث ولا تتوقف لكي تجمع المزيد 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 المزيد، ستنتهي محطما. يقول ما هو أغلى سرير في العالم؟ إنه سرير المريض. يمكنك بأموالك أن تستأجر من يقود لك عربتك سيارتك، وأن تستأجر من يجني لك المال،
يعمل ويعرق من أجلك ويأخذ القليل فتات وأنت تأخذ الكثير، تحتاج الكثير والجزيل. ولكنك لا يمكن أن تستأجر من يتحمل مرضك عنك. طبعا لا يمكن لأكبر ملياردير في العالم، وهم موجودون معروفون، صاحب أمازون وصاحب مايكروسوفت جيتس وأمثال هؤلاء، لا يمكن لهم بكل أموالهم أن يستأجروا أفقر الناس لكي يحمل عنهم مرضهم. يمرض ويموت ويعاني ويورث أهله ملاييرهم وهم ينجون ويأخذون يوما جديدا في الحياة أو شهرا جديدا. لا يمكن. وكذلك المعاناة، كذلك المعاناة الداخلية والاكتئاب، كذلك لا يمكن بكل أموالك أن تسرق مني سعادتي التي أنتجتها وفجرتها عبر منظور وفلسفة ورؤية خاصة في الحياة. عندي رؤية، لذلك يا إخواني صدقوني اهتموا كثيرا، هذا ليس مجرد كلام وفلسفة وفذلكة أبدا، هذا مستقبلكم، حياتكم الآن وهنا، اليوم وغدا وفي الغد البعيد جدا حتى في الآخرة. هذا هو، كله يتوقف على هذا. وكما أقول دائما، أعظم موضوع ينبغي أن نتوقف عندها كثيرا وأن ننتخب رأينا فيها ومنظورنا بحذق ومحاذرة وحرص تام، هي موضوعة ماذا؟ موضوعة ما هي الفلسفة التي ينبغي أن تكون فلسفتنا في الحياة؟ كيف ينبغي أن ننظر إلى الحياة؟ أن نعيد مساءلة السؤال نفسه واختبار الأجوبة عينها. ماذا أريد من الحياة؟ ماذا أريد حقا من الحياة؟ في نهاية المطاف واضح أن ما يريده كل إنسان حتى الأنبياء وحتى أبالسة البشر هو السعادة. يريدون السعادة في الدنيا والسعادة في الآخرة لمن آمن بها، السعادة بمعنى ما من معاني السعادة. مشكلة هذه الموضوع ومشكلة هذا المراد أن أكثر البشر على الإطلاق لا يعلمون ما هي السعادة، ولذلك يتركون الحقائق وهي رخيصة ومبذولة على الرصيف وأحيانا بلا ثمن. السعادة موجودة بلا ثمن، الآن وهنا أن تكون أسعد الناس، لكن يعمون عنها ويظلون يواصلون مطاردة أوهام زيفت وزيفت وعيهم في الحياة، أوهام مزيفة. قيل لهم هذه هي السعادة التي، أو كما يفهمها النخبة الإليت، صفوة القوم، علية القوم، السعادة أن يكون لك كأملاك كبيرة، طائرة خاصة، جزيرة، مئات الملايين، نساء غيد خمساوات يتخاصرن ويتلاثمن حولك طوع بنانك. هذه السعادة. أن تأكل في أفخم المطاعم وأن تبيت في أغلى الفنادق في العالم، هذه هي السعادة. أن يتحدث عنك القريب والبعيد ولا تخلو من صورتك وتلميحاتك ومداخلاتك وكلماتك ومقبوساتك وسيلة تواصل دعائية أو إعلامية أو اجتماعية، هذه السعادة. السلطة، أن تقول فيسمع لقولك، أن تأمر فيؤتمر بأمرك، لا، هذه هي السعادة. كله كلام فارغ، كله زيف، كله وهم، والله العظيم كله وهم سيحطمك في النهاية. السعادة أرخص من هذا بكثير وأقرب من هذا بكثير لو كنت تدري. مشكلة التواصل مع بعض البشر أنهم في لحظة معينة تخذلهم الفضيلة أيضا وتغلب عليهم هشاشتهم وضعفهم البشري فيطمعون أو يحسدون، صح؟ أو يسيئون الظنون، انقلبوا أقرب الناس إليك. ولذلك هذا كان في رأس قائمة الأسباب التي تشقي الأغنياء وخاصة محدثي النعمة، لأنهم المساكين بعد فترة قصيرة لا يعودون يدرون من الذي يصدق في حبهم ومن الذي يريد أن يستغلهم، فينسحبون إلى وحدة قاتلة. لا يعودون يظنون الخير بأي أحد حتى بأولادهم، ويظنون أن أولادهم يتمنون هلاكهم وموتهم لكي يرثوهم. ستيف جوبز كان يقول لابنته ليزا المسكينة هذه صاحبة السمول فراي، كان يقول لها لا تحلمي، لن تحصلي على أي شيء مني. أصحاب المليارات، وفعلا لم تحصل على أي شيء المسكينة. ختامها مؤلم.
يعني تقرأ هذا الكتاب مؤلم جدا، مؤلم جدا. يعني التحقت بهارفارد يونيفرسيتي في أول سنة، تلكأ في دفع الرسوم، تلكأ، ثم انقطع عن دفع الرسوم، ثاني وثالث ورابع قال ما فيش رسوم. عجيب، بنت ستيف جوبز أبو المليارات. حتى اضطر بعض معارفها من الأثرياء أن يدفعوا عنها رسوم الجامعة سنة فسنة، واضطر بعد ذلك هو عشان السمعة والكلام إلى التسديد، لكن في وقت متأخر. عجيب. سألته مرة عن سيارته البورشة القديمة، وكان كما تقول ابنته ليزا إذا أصاب سيارته الفارهة أدنى خدش يستبدلها مباشرة، يستبدل بها سيارة جديدة. فسألته عن البورشة القديمة، هل يمكن أن تعطيها؟ قال لا يمكن. شو أعطيك إياها؟ لا يمكن. قال وإياك لن تحصلي مني على أي شيء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شيء عجيب، شيء عجيب. هذا الشح وهذا الحرص وهذا البخل وهذا الإشقاء، هذه الإرادة لإشقاء لحمك ودمك، ابنتك. طبعا قد يعتذر عنه أنه كان يشك أنها ابنته، طبعا لذلك هو توقف في الاعتراف بها 5 سنوات. بعد ذلك المحكمة دعته إلى إجراء تحليل للدنا DNA، فلما أجري تحليل الدنا له طبعا ولها ابنته، قالوا ابنتك لحمك ودمك، ما في شيء فايدة. قالت المسكينة تتكلم كلاما ينزف ألما، ينضح بالمعاناة. تقول يبدو أنني فشلت أن أكون مقنعة بالقدر الكافي لأبي. هل كنت قبيحة؟ ربما، لا أدري. كنت أفتح ألبومات طفولتي أمامه في مكان مفتوح، وكانت ردة فعله حين يراها تتمثل في القول من هذه؟ فأقول لها It's me. أقول له إنه أنا أو إنها أنا. It's me، إنها أنا. فيمضي. طز. شيء عجيب، قسوة غير عادية، قسوة غير عادية، إرادة إشقاء الآخرين. التواصل مع البشر مطلوب للسعادة بس غير مأمون دائما، هذه المشكلة حتى مع الأب. لا إله إلا الله. التواصل مع رب العالمين الغني عن العالمين. بالأمس خطر لي ليت شعري ما عسى برغوث يسبح في فرو قبعة الساحر. هذا تشبيه كان لأينشتاين مرة. ساحر يمارس شعبذته وخفته على المسرح أمام الجمهور في مدينة ما من مدن العالم على كوكب الأرض، قطر 12,000 مايل. رجل بسيط بعرض 40 سنتي، على رأسه قبعة فرو يسعى فيها برغوث. ما عسى يدرك هذا البرغوث من حجم الكون. هو يحسب أن صحراء الفرو هذه هي العوالم كلها. هذه العوالم، الفرو هذا الرهيب، صحراء كبيرة يتنقل فيها، ويقول سبحان مالك الملك. هذا البرغوث يقول سبحانه، أن له أن يدرك أنه يسعى في قبعة على رأس كائن بشري يوجد منه أكثر من 7 ملايير على كوكب يمكن أن يحتضن منه من هذا الكائن مئات الملايير. الآن هذا الرب صاحب الملك لا إله إلا هو، اللي خالق ومدبر وراعي كل هذه الأكوان وكل هذه المساحات التي تصدع وتدير العقل بمجرد سماعها، يعجزه أن يكفيك وأن يضمنك وأن يعطيك الخطة الإرشادية وأن يسعدك يا مسكين، يا ضائع الحكمة، يا فاقد الهناء. إيش مشكلتك أنت؟ إيش مشكلتك؟ الحمق. إنه كان ظلوما جهولا، أحمق، وعامل حاله أبو العريف أستاذ الأساتذة. ما تنصوش علينا، إحنا بنعلمكم. يعني قصده بنعلم رب العالمين، ما تقولوش قال الله وقال الرسول. إحنا بنعلم، علم ومنكم نستفيد كيف يكون الانتحار على وجهه. نستفيد القصة التي لا تزال تتكرر كأكبر مأساة لشخص غني أنهى حياته بالانتحار، إنها كريستين أوناسيس، بنت الملياردير اليوناني الكبير صاحب الجزر والأساطيل البحرية والطائرات واليخوت. الملايير حول العالم، من أغنى أغنياء القرن العشرين وربما التاريخ البشري، وكانت كريستين وريثته الوحيدة. وعلى عكس ستيف جوبز ورثها كل شيء. جوبز لم يورث ليزا ولا شيء، ولكن هذا ورث ابنته كل شيء. ومع كل هذه التركة المهولة لم تفلح المسكينة أن تحظى بالسعادة، لم تجد السعادة.
لا إله إلا الله. فاضطرت إلى أن تتزوج وأن تطلق وأن تتزوج وأن تطلق، كلهم نصابون، كلهم يريدون أموالها، لا أحد يحبها، لا أحد يريد أن يتواصل معها ككيان بشري يحتاج إلى الحميمية، إلى الحب، إلى الصدق، إلى الوفاء، إلى التواصل الصادق. لا، كلهم بدهم يتواصلوا مع الدولار، مش مع كريستين المسكينة الطيبة. تحزنهم قصتها باستمرار، دائما تحزن هذه القصة. في الأخير اضطرت أن تتزوج من شيوعي. قالت هذا شيوعي، يعني هذا لا يقدس المادة ولا الدولار ولا الروبل، هذا يقدس ماذا؟ الإنسانية والمعاني الطيبة في البشر. وتركت العالم الغربي كله وعاشت معه في بيت متهالك في أحد أحياء موسكو الفقيرة، ولكنه طلع برضه نصاب وبده الدولار والروبل. فأصيبت باكتئاب حاد جدا، ثم وجدت المسكينة وقد قضت بعدد كبير من الحبوب المنومة على أحد الشواطئ في الأرجنتين، أنهت حياتها. قصة مأساوية. حتى ابنتها عاشت مأساة أيضا من هؤلاء الماديين الرأسماليين المتغولين الذين لا يعرفون معنى للإنسانية، إنما معنى للدولار واليورو، للعملة، للمادة. لم يفهموا الدرس. حمقى، أساتذة التعاسة والحمق، والله العظيم أساتذة التعاسة والحمق. ولذلك إذن القضية واضحة. يقول عليه الصلاة وأفضل السلام في الحديث الشهير: ارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، الذي رواه الإمام الترمذي عن أبي هريرة وإسناده حسن على الأقل. ارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. الرضا والتسليم لله تبارك وتعالى. وزي ما قلنا جوهر السعادة في التواصل الواعي. أعظم درجة من التواصل الواعي تكون مع رب العالمين، لا إله إلا هو. ولذلك المتواصل مع الله لو قضى حياته مفردا مبعدا في زنزانة لن يلحقه اكتئاب، وسيقول: ماذا يفعل بي أعدائي؟ جنتي في صدري، إن سجنوني فسجني خلوة أغتنمها مع رب العزة لا إله إلا هو. أتواصل معه وهو يتواصل معي، يسمعني ويراني، أدعوه ويلبيني، ويرسل إلي وحيه وإلهامه وإشاراته. ووحي الله، وحي الإلهام، لم ينقطع عن البشر لحظة، لكن نحن لا نستقبل. جهاز الاستقبال معطوب فينا، جهاز الاستقبال معطوب فينا. نسأل الله أن يصلحه وأن يصلحنا وأن يسعدنا بمعرفته. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.